السلام عليكم خوتي. شحال صعيبة لحظة الوداع. دابا جينا للمحل، نتسامحوا مع الدراري، نسلموا عليهم. المحل الدراري غيبقى هو هذا، ها هو ما شاء الله راه مفتوح الحمد لله. بعدا واحد القضيه، اي محل كنمشي ليه كيجيب الله التيسير، كنمشي له كندير واحد اللمسة ديالنا بالمال ولا بلا مال ولا فكره، كنعطيو واحد الفكرة للمحل الحمد لله. شوفوا معايا تبارك الله الصلاة على النبي، المحل روعه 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 ما شاء الله. ولكن المشكل المحل حتى زيان حتى تفوقس، وغنمشيو حنايا وغنخليو المحل هكا. وقع لي في المحل ديال الوجدي، المحل ديال الوجدي حتى هو كنت خدمت معاه بحال هكا، طوينا المحل، هيبنا عليه، صبغناه، جبنا décalque، ما خدمتش فيه. سبحان الله نفس السيناريو كيوقع لي حتى مع الاخ السحيمي. والمهم الدراري اللي كيسول فينا فين غادي فين جاي، حنا راه مازال داخل المملكة المغربية الشريفة، ما غاديش نمشيو لشي بلاصة بعيدة، انما هو غنبدلو المدينة الخوت لداعي بغى الله. هادشي ما كاين حتى شي داعي اخر من غير بغى الله. هذا ما كان الخوت. كان عندي مشكل في السكنة، كنت بعت السكنة ديالي وما لقيتش شي سكنه اخرى اللي غادي نتحشى فيها في مدينة مكناس. تقريبا شي 7 شهور وانا تنقلب نهار وليل انا والوالدة ديالي، ما لقيناش. سبحان الله مشينا لفاس غير صدفة، يعني واحد ولد الخالة هو اللي قال لي طلع لفاس راه كاين ما يدار. طلعت لفاس، طلع الاولى لقينا السكنة، طلعت الثانية ريقنا مع مولاها، يعني بغاك الله تمشي لديك البلاصة لديك المدينة. هذا ما كان الدراري، المحل ها هو الدراري غنسلموا عليهم. من طبيعة الحال الكراج راه كاين فيه المعلم السحيمي احتراماتي ليه، كاينين الدراري، كاين حمزة، كاين معاذ، كاين كما قلت لكم السحيمي هو مول الكراج، هو مول الشي، هو ال capitaine. هذا ما كاين الدراري، ندوزو نسلموا على الدراري واحد واحد ونتمناو من الله التيسير. هانيه غنخليو لكم خونا حمزة، ها هو راه كاين، راه حاضر ناظر، راه تا هو من جنود الخفاء اللي كانوا معنا في الكراج. تحية لك السي حمزة، وهذا هو السلام ديال الوداع، وتهلا ليا في راسك. صافي صديقي، صافي اخويا، تهلا، خلينا لكم السعادة. ندوزو نسلموا على الدراري الاخرين، يلا وتنشوفوك. احمد تحياتي. شي واحد جا مع الصباح قال لك عطيني شي حاجة بكري. ابراهيم زيد بوسع موجه من الطريق، تهلا ليا في راسك، الله يعاون. فراق كيفاش؟ غنغادرو غيمشي فاس. لا صافي، لا نغادرو من الكراج، اما الحلفه هي هي. صافي صافي، الله الله يعاون، يلاقيك بحناس مزيان. امين اخويا. الحمد لله فين ما كنمشيو كنلقاو الناس مزيانين. واحد مزيانين. القضية راه اللي بدل الوجه، اللي بدل الوجه راه كيرتاح. هذاك والله العظيم. الحمد لله فين ما مشينا كنلقاو تجربه جديدة. هذاك الشيء اللي كاين ضروري، تجربه اخرى. 3 دراهم واش بحال هاد القمقوم هذا؟ هذا يصبح عليه الناس. ها المحل راه محلول. كيف الحال يا عبد الله؟ مزيان خويا، كنجمع شطيطي، كنجمع شطيطي. واش كبرتي؟ تحياتي، شفناك على خير. زيد اخويا، هاي مشي بحال اخويا. لا بصح بصح صافي غنسمح في الكراج، تهضر معاك شي غنمشي بحالك. والله العظيم جاي غير نجمع حوايجي، نمشيو اخويا لبلاد جديدة ومدينة جديدة ناس جداد. تدخل بلاد غنخويا المدينة ماشي البلاد، البلاد مازال ما كرهناش. لا اخويا، طلعوا اخويا الفاس ان شاء الله، والكل في فاس. مال هنا؟ ايوا سالا رزقنا. لا مازال مازال. معلم الله يعاون. والله اللهم يسر لك، اللهم يسر لك، اللهم يسر، الله يحفظك، اللهم يسر. امين يا رب. داك الشيء الله يسهل عليك، داك الشيء اللي كاين. الله يسهل. حكيم يجي نبوسك، تهلا ليا في راسك، نشوفك شي ساعة الخير. السلام عليكم. فين السي حمزة؟ هاني اخويا، ها هما خوتي، غنخليو لكم حمزة ان شاء الله، الميكانيك ديالنا احسن ميكانيك في مكناس. حنا غنمشيو عند الميكانيك، غيبقى النمرة التليفون انا غنحطوها له هنايا، ولا خصاتو شي حاجة كاين المعلم حمزة. السي حمزة تهلا، نشوفوك في ساعة الخير، الله يعاونوك. على سلامتنا، حنا في مدينة فاس منورة تبارك الله. وبعدي راه ال secteur، رانا تقريبا في la zone ديالي. هربنا من البساتين مكناس، جينا للبساتين فاس. مرحبا بيا، هادي هي الحومه الخوت. المهم اللي كيعرف هاد القنت، حنا راه في ال secteur. صراحة. الحرارة عندهم هنا خوتي فاس، عندكم الحراره. والله يسخر للجميع. حنا وصلنا بخير وعلى خير الدراري، والله العظيم الى اخوكم مولف السكاني. المهم من هنا لهنا لهنا مولف ديور الكرا، عمر شي حد ما استقبلني بحال في هاد السكينه. المهم الخوتي السكينة راه شريتها ماشي كريت. الحمد لله على سلامتنا، الله يسهل على الجميع، والله يسهل على الجميع فاش ما كيتمنى. كانت ما عنده السكنة الله يسهل عليه في السكنه، كان خصو موطور الله يسهل عليه في موطور، اللي خصو طوموبيل الله يسهل عليه. المهم اللي خصاتو اي حاجة الله يسهل عليه في ديك الحاجة اللي كيبغيها. المهم هو هذيك الحاجة يوصل لها بالحلال. هادشي اللي كنصحكم الخوت. المهم دابا حنا راه غاديين في ال secteur كنكتشفوا. هذا ما كان الخوت، ميعادنا فيديو اخر، نشوفكم بخير وعلى خير. تحياتي لكم، اسامة يحييكم.